غنشوف الصريف، راه باقي عندي شوية ديال الصريف. كنت جمعت النعناع ومشيت بعت النعناع وجمعت واحد الصريف. ايوا نمشي نشري هاد الكركديه اللي قلتي ليا. ويا اختي عييت بالكلوس. اش بالك نمشيو في العشية، نمشيو نجيبو هاد الكركديه عند العطار، ومنا نديو الحواله يزرعو وعاد نرجعو. اش بالك نفوجو شوية في الطبيعة؟ اش بغيتي ديك البقاي جالسة في الدار مكمشه والبرد، نخرجو نحركو عظيماتنا. ولا مالك على هاد التخوبين انتيا؟ مالك اش عندك؟ ما كاين والو، ما كاين والو. لا ياك خرجت من القراية، نسيتي العام اللي فات ساليت انا. لا ما بقاوش بغاوني نقرا، قالك خصني نجلس نقابل الدار، نقابل خوتي ونطيب لهم الغدا. ايوا اختي شوفي يديا كي ولاو. عرفتي شفت واحد الفيديو قالك كيفاش تصاوبي كريمة اليدين بالشحمة ديال العولي. ايوا نصاوبوها. نصاوبوها ولكن تا الغدا اليوم ما يقدناش الوقت. انا راه باقا عندي الشحمة العولي ديال العام اللي فات ديال العيد الكبير. غادي نصاوبوها مع الشمع. عرفتي الشمع، داك الشمع اللي كيبقى لنا هكذا لتحت، هذاك الشمع عاد كيذوب، ناخدو داك شوية داك ولا نخلطوه مع الشمعة العولي. غتشوفي عرفتي قالك كتخرجي كريمة واعرة. غنجربوها. شوفي يديا كي ولاو كلهم مساكن كيضروني. اياه ايوا ما عرفت. وتنتغداو، خليك اليوم تغداي معايا. دايرة كسكسو، داك كسكسو ديك بالكديد اللي كيعجبك. هاي دابا جلسي تغداي معانا. راه دايرة جوج كسعيات كسكسو، راه حيت غادي يجيو حتى هادوك الناس اللي ساكنين لتحت، عارف عليهم با. هاي اي والله علم. المهم الا بغيتي تجلسي جلسي، راه حقك كاين، راه تبارك الله الخير موجود. اي والله علم. عاوتاني يا شتي يا اختي في الليل الليالي ولاو البرد في الليل. سعداءات خديجة عندهم يا اختي ديك سميتها ال cheminée في الدار، تيشعلو الحطب وقادو. احنا باقي ما درناش. لا خصنا نعيطو على المعلم يجي صوبان اختي. البرد دابا. ايوا لا اختي علاش ما نصوبو علاش لا. تشوفني تقول ليا صندالتك غزالة. ايوا غير درت مع الدورة او يتقطع مشات الصندالة، يلا كانت شراتها ليا امي مسكينة بالشوا. انا قلت لها بغيت هذاك الديكور، صدقت تقطعات باقا جديدة، راهي مسكينة.